ساوى عندها قوة روحية هائلة. يعني تفاجئنا والله من شفنا الصور مالت نشروها، تفاجئنا شنو السبب ما أدري. كانت تجي في البحيرة سوا ما تجي، تاخذ لها فترة وتعيد النظام. هسه ماكو، انتهت. من 10,000 سنة ولدت أغرب وأقدم البحيرات في التاريخ، ساوى، البحيرة العجوز ولؤلؤة الصحراء العراقية، من أهم المعالم الرئيسية في محافظة المثنى. ليست من العجائب ولكن مصدر تغذيتها بالمياه غامض. يعني الكثير من الخرافات، الكثير من يعني الاعتقادات تسربت. يعني المكان الفارغ دائما يملأ بالخرافات، فبما أنه ما كان أكو إعلان رسمي حكومي طوال العقود الماضية عن مصادرها، فلهذا يتجهون للغيبيات. ولهذا كان دائما يركزون على أن مصادر تمويل البحيرة بالمياه هي غير معروفة وغير معلومة. حتى نوصل للبحيرة كان لازم نقطع مسافة ما يقارب 25 كيلو إلى الغرب من مركز مدينة السماوة. البحيرة فريدة من نوعها لأنها عبارة عن مسطح مائي مغلق على أرض ملحية بدون مدخل أو مخرج. شكلت البحيرة فوق صخور كلسية معزولة ومحاطة بحواجز جبسية. الغواص يصل إلى قاع البحيرة المتكون من رواسب جبسية وكلسية، الذي يعود تاريخ تكونه إلى العصر الرباعي. في قلب البحيرة هناك عين واحدة تجهزها بالمياه بطول 50 متر وعرض 27 متر. الموقع هو موطن للعديد من الأنواع المعرضة للخطر على مستوى العالم، وهي النسر الإمبراطوري الشرقي والحبارة والشرشير المخطط. ولأن بحيرة ساوى هي المسطح المائي الوحيد القريب من مدينة السماوة، فهي منطقة تنزه شهيرة لسكنة المدينة من عشرات السنين. إلا أن هذه الأنشطة الترفيهية تنذر بتراكم النفايات وإزعاج الحياة البرية. الغريب في البحيرة هو عدم وجود أنهر تصب فيها أو تخرج منها، والأمر الثاني هو موقعها في وسط الصحراء. نسبة الملوحة فيها هي من الأعلى بين بحيرات العالم، وبسبب الملوحة العالية فالحياة فيها معدومة إلا لنوع واحد من الأسماك العمياء الذي لا يصلح للأكل، يسمى Arabian Tooth Carp. وهنا يشير الغواص بالعثور على شيء، فقد عثر على سمكة صغيرة مصابة. البحيرة تحولت إلى منطقة صحراوية بعد جفاف مياهها. في أبريل عام 2021، وكما تظهر صور الأقمار الصناعية، جفت البحيرة بشكل كبير لأول مرة منذ نشأتها، الأمر اللي سبب صدمة للجميع، ومعها بدأت التكهنات في سبب هذا الجفاف. ولكن المخاوف انجلت بعد أن عادت المياه تملأ البحيرة خلال شهر فقط. في منتصف شهر مارس لعام 2022 جفت البحيرة بشكل كامل للمرة الثانية في تاريخها، وتحولت إلى صحراء. قبل جفافها كانت نسبة المياه فيها ثابتة على الرغم من درجات الحرارة العالية، حيث حافظت على التوازن بين المياه المتدفقة من العين والمتبخرة بفعل الحرارة. هي البحيرة من بين 22 بحيرة معتمدة ومستنقع في وزارة الموارد المائية، هي رقمها 13 المعرضة للجفاف. والرقم 13 احنا يعني مفهوم حتى المفاهيم الأوروبية ما يرتاحون كثيرا، يتشائمون بهذا الرقم. السبب الحقيقي وراء جفاف البحيرة هو انخفاض مناسيب حوض الدمام للمياه الجوفية بسبب شحة الأمطار التي تغذي هذا الحوض، بالإضافة إلى وجود ما يقارب 3000 بئر ارتوازي لسقي الأراضي الزراعية، والتي تستهلك سنويا أكثر من 300 مليون متر مكعب من المياه الجوفية، بالإضافة إلى 7 مليون متر مكعب تستهلك من قبل مصانع الإسمنت ومعامل استخراج وتنقية الملح. قد تتساءل عن سبب جفاف البحيرة في هذا الوقت بالتحديد، والسبب هو زيادة عدد الأراضي المزروعة في بادية السماوة، حيث وصلت إلى 165 ألف دونم، وبالتالي تحتاج إلى مياه أكثر لسقايتها. أما سابقا وبالتحديد عام 2003 كانت مساحة الأراضي المزروعة 35 ألف دونم فقط.
في عام 2015 أدرجت البحيرة ضمن معاهدة رامسار كموقع ذو أهمية دولية للحفاظ على الأراضي الرطبة والاستخدام الأمثل لمواردها، كما أدرجت 3 مواقع مائية أخرى شملت هور الحويزة وهور الحمار بالإضافة إلى الأهوار الوسطى. وهناك محاولات الآن في سبيل إدخال 12 موقع ومن ضمنهم بحيرة ساوة ضمن لائحة التراث العالمي التابع لليونسكو. عودة المياه للبحيرة هي استراحة محارب ليس إلا، يعني مجرد نهاية موسم الحصاد، بداية موسم الزراعة الصيفية، بداية عمل بعض المصانع اللي تشتغل وتستخدم المياه الجوفية، راح يعود الانحسار إلى بحيرة ساوة. هذا الموضوع راح يبقى يتكرر بشكل موسمي، تظهر المياه وترجع تنحسر المياه إلى أن يوضع حلول. الحلول هي معروفة باستخدام التقنيات الحقيقية بالري، واللي هي التنقيط والرش. أما نبقى نسقي سقي سيحي فهذا يأثر حتى على المزارعين المساكين اللي موجودين بالبادية، راح تنقص عندهم المياه كثيرا، راح تعطش أراضيهم. لابد من وزارة الزراعة أن تمنحهم المنظومات التنقيط والرش مجانا. وبعد أن تم الكشف عن هذه الحقائق العلمية، يبدو أن الابتعاد عن البحث العلمي هو الذي رسخ هذه المفاهيم الخيالية في ذاكرة المجتمع. اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد. تابعونا على انستغرام إذا مهتمين تشاهدون خلف الكواليس بالإضافة إلى محتوى آخر. المكان هذا مخصص بالمناسبات بالأعياد، يجون هنا يفحطون بها الشباب، الجماعة ذول الشارجرات، أهل الدراجات، مثل ما تقول تعليق يعلقون. بصورة عامة يعني تجينا العالم تونس به بالأعياد.